دخلنا للدار وداكشي والسيد مكتف. قال الوالدة ارا دوك الفلوس. قالت لي يا فلوس؟ واحد موت البزنس، موت البزنس مجربه l'APJ يدخلوا عليها، الوزير يدخلوا عليها، ومجربه ديك الحيحه ومجربه ديك البحوط، باقي عاقل عليها كيفاش تهضر. اين فلوس ديال اش؟ لا عطيتك، ما عطيتيني فلوس، ما عطيتيني فلوس. زعما باش يخرج من الحبس تقول لي ها ما شتي كي دوختهم. قلنا لا الشريفة، والله ما نخرجوا من هاد الدار تعطينا الفلوس، والله والله ما نخرجوا ولا نديوك. انا بلا بصح عندي السكر، عندي السكر، انا غنطيح، عندي السكر. كاين واحد الكرسي مع واحد الشجرة كتري، ها قلبي يا امي، ها ناري قلبي، ها وليدي ما عندي فلوس، ها وليدي، ها ضربوك ضربوك، شبعتي عصا وليدي. تقول له عطيت لامي. اش عطيتي لامك؟ ولا اش عطيتي لامك؟ ما عندي فلوس يا سيدي، راه ما عطيتها، انا بالله بصح راه ما عطيني فلوس. نقلبوا الدار، هانا هانا قلبوا الدار، ها بقيت نقلبوا الدار. جينا واحد البيت، حل البيت بعد الساروت هذيك ديال السيدة كاريه. تنقولوا تا واش شكون اللي كاري؟ انا ما كاري، حلو الوريده وحلي عطيهم، حلي عطيهم، مشي في حالك وانا غادي موتي في بغيتي تزيدي عليا. ها دخلوا للبيت ديال مولاتو، هذاك راه بكري، راه امانه، لا حليتوه تحملوا مسؤوليتكم، جيبوا الهريفه هي تقلب جيب. قال لي انا ما مكري ما والو، هذا راه بيت الوالدة، هذا الوالدة. وحلي البوليس، حلي المالين الوقت، شحال حل البيت ديالك ديالك ديال مولاتو كاريه، تجي مولاتو تحلو اليوم، تجي مولاتو تجي مع 6 تخدم مع 6 تجي تحلو اليوم. الوالدة راه البيت المكري راه هو الفوقاني، البيت المكري، وهذا راه حلي. هذوك السوارت اللي عندك الشريفة، يا السوارت، هذه السوارت خدينا من عندك واحد السوارت خديناهم حتى حلينا ذاك البيت. انا ما دخلتش ذاك البيت، انا ما بينيش وبينه. فتلقى تما ما لقى واحد الصورة ديالها هي وراجلها، دوك التصاور قدام باقي عاقلين ب noir et blanc بالكحل الابيض. هذا الراجل ديالها تيشوف هي ديالها تتشوف بقى سميتها في التصويره. الناس الشريف مات، مات الله يرحمه، شحال باش مات ومات هادي شحال، لا قتلتيه في خاطري ماشي مات. قلبنا الدار، بقينا تنقلبوا حنا لقاو واحد بحال ديك تيديروا فيها العيالات الصابون تيديو الحمام، داك الكيس دوك فيها سنيسله في الكيس ديال البلاستيك، وتما داير الفلوس، داير واحد 7 المليون تما محطوطة مقاده، دار شي سوات لتحت. الشريفة ديال من هادو؟ ديال من هادو؟ ديال ايش؟ وديال من هادو؟ ديال المراة اللي ساكنة عندك هنا. ما المراة ساكنة عندك، هذا بيتك، بيتكم ماشي بيتي، بيتي بيتي بيتي، كنت كاريه ما بقيتش كاريه، ها زيدي. وهاد الفلوس ما عرفت، سولوه سولوه، فلوسك هادي فلوسك. وقال قال لنا الشافر هذيك هي الفلوس اللي وما عرفت عطيتي شي فلوس، راه هو اللي حاطها تما. يلا معنا الوالدة، فين نمشي معكم؟ والله معنا باش تقولي بان جينا عندك ودخلنا لك لدارك وقلبنا لك دارك، وواحد البيت قلتي هذا مكري، وبقيت تقول قدام ولدك انا بالله وبصح هذا مكري، وفي الخلق هذا ما مكريش، وقلبنا ولقينا عندك الفلوس اللي حسبنا قدامك اللي هي 7 مليون وزيادة. انت تقول لك فلوس ما ديال من؟ ولدك تيقول لك هي اللي عطاك. قول يلا معنا باش تواجهي ولدك هو يهضر وانت تهضري. ولاش غنمشي؟ علاش؟ فلوس اللي جابها جابها هو، انا ما غنمشيش، انا مريضه عندي السكر، انا عندي السكر. لا السكر حنا عندنا اتاي بحال الاتاي، السكر نديرو اتاي دوك شي براد في l'APJ. لبسي جلابتك امي، لبسي جلابتك. قلبنا الدار داكشي، هزينا ديناها معنا، وصلنا تما. واحد الوقت نزلتها بوحدي، قلت لها الشريفة بغيت نهضر معاك الله يرضي عليك، انت بحال الوالدة، شتي ولدك اش قال لينا؟ هذا ولدك توك الفلوس عند امي وكل شيء عند امي، ولقينا فلوس عندك وكذبتي لنا على البيت مكري ما كانتش مولاتو، راه كلشي غترجع لدارك، وهاد القضية راه فيها روح روح، ومرا ميتة مضروبة بالموس، مضروبة مقتوله، روح روح. هضر معنا قول لداخل روح روح، وشكون اللي قاتل هذا الروح؟ ودابا ما عرفناك انت ولا ولدك، ياك ما قتلتوه في الدار وزيزو بجوج، كيفاش قتلت انا ولدي ولا؟ ايوا فلان هذه تعرفيها؟ ونعرف هذه كان بغا يتزوج بها كما قال لي، وما عرفت ما بقاش يتزوج بها، وما عرفت واش باقي معها، ما تيجي ما عندك وراه تيجي راه بيتو، انا بعيد تيدخل ولا يدخل هو وياه لبيتو، انا راه ما ندخل عندهم ما نطلع عليهم. لا لا لا. تطيبي لهم اتاي ديال اش؟ اتاي، تطيبي لهم اتاي، تيكونوا بجوج. انا نطيب لهم الاتاي لا والو، تيجيو هما ذاك الحرام ديال الكاسكروط ياكلوه، صافي انا بعيدة منهم. وشحال من راس كروية دابز عندك هنا؟ ها تيتخاصموا، انا ما تندخل فيهم. انا الروح الشريفة تيقولي وجاب لي فلوس، قال لي ما خلي عندك هادو. قال لي جيب لي فلوس، ما قالكش ديال واحد الباب مقتوله وضربها بموس، لا ما قالش ليا، ما قالكش، ما قالش. هو ما بقيناش تثقوا بك انت، من دخلنا بديت تكذبي علينا. هيك ما قتلها عندك انا، قتلها عندك انا في الدار. لا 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 لا، انا ما قتلها عندك، انا ما قتلهاش. حدو قال لي امي، قلت لي نعم. دخل عندي في الليل قال لي امي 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 امي، قلت لي نعم. قال لي هاد الامانة نبغي عندك. شديتها وليدي، خويت داك ال sac هزاك فيه داكشي ديال الحمام، الصابون، اما داكشي ديال الصابون، ودرتهم فيه، خبيتهم وامنتهم. شحال هزيتي منهم؟ ديالاش؟ شحال هزيتي انت؟ خديتي واحد 4000، ديالاش 4000؟ لا، ها هو يقول لك، ها هو. اجي السيف، اجي. ما عطيتيها الفلوس؟ ايه. قلتي لي خبيهم عندك؟ ايه. ما دورتيش مع الوالده؟ والله خو ما عطيتها شي 30 فرانك، شي 30 فرانك. يا اخي الوالدة عطيتك ديالاش؟ ديالاش 30 فرانك؟ وها المراة وانا بغينا وانا عطاك 100 ريال، قلنا عطاك 100 ريال. والروح الروح الروح، ها قتينا الروح. عطاني لا عطاني، راه باقي تسمع فيكم. انا نجيب واحد 25 فرانك ناقصه منا واحد 1000 ريال جبناها، وهي دابا ما دايرة والو هاد المراة، وما سخاتش بالفلوس. شوف شوية سمعت الروح بقات تتخربق حتى الاخر، عاد بقات تتعترف. الاخر معترف، الاخر غمد ولا مدابز مع امه والوالده، وصافي الوالدة صافي، وقولي لي والوالده، وهي خدامه على بالك شنو، وقولي صافي عطيتك الفلوس، ومالك امي مالك تدير لي هكا؟ ديال فلوس؟ وعطيتك الفلوس الوالده، عطيها ليهم. تديري معايا الحسابات، واش باغية فيا انت الخدمه؟ واش تشوفني غارق وتزيد تغرقيني؟ ما عرفت سيدي، انا فلوس الفلوس راه فلوس قدام ويبيع فلوس. هذا تكحزك هذا تكحزك. علاش ديال البوحاطيه كنت تدير فاش كانوا تيجيو يديو البوليس عن المخدرات، وكما تيخرجوا دوك الامهات اللي دفعوا ولادهم لبيع المخدرات وعلموا ولادهم الضرب والجرح بالسلاح الابيض وولفوا المحاكم، وغدا تابعه la PJ غدا جايه، فين ما يجيو يديو ولدها تلقاها تخرج: يا ولدي ضرب، باش ضرب؟ موس. وانا ولدي ما يهش الموس، ما يهش ولدي انا الموس ما يهزوش. تقولي هو براسو، تقول لي امي على خوه الصغير على مصطفى، تقول لي امي عندك تخلي مصطفى يهز الموس، تقول لي ولدي دابا يضرب بالموس، ما نضربش ابدا ابدا ابدا. ولدك عنده سوابق؟ لا لا، تقدم على كذا، تقدم على مظلوم مظلوم. انا نقولها لك، انا ولدي باسل الصراحه، ولكن هذه مظلوم، تيمشي في الظلم. هما كاينين بوليس داير معاه هكا على ولدي، داير معاه هكا، داير مع ولدي. هذه انا الشرفات اللي كنا تنعيشوا معاهم في الشرطة القضائية في la PJ، هادو هما دوك الشرفات اللي واقفات، ودوك بناتهم اللي تنعاود لكم عليهم، ديما واقفين قدام ال commissariat تيطالوا، ديما تتعاود الناس ولدها مظلوم وبغيت فيه الخدمه، والبوليس بغاو فيه الخدمه، وتتلقاهم قدام الحبس، غادي يديروا الزيارة ديما هي قدام الحبس، وتتعاود على ولدها في الحبس، وال gardienين تيعيطوا ليها ولدنا كلشي، ال gardien الحراس عرفتي، تيقول لها، تيخرج عند مسكين الحارس تيقول لها ولدك راك بحال ولدنا، ولدك في الحبس راك بحال ولدنا.